بلد محتاجة كل رياضي يقف ويساند البلد، مدربين، إداريين، رياضيين، جمهور، رجال أعمال، كل ما هو يجي على بالك دي اسم بلد. البلد بتنادي لاعبتها، اللعيبة عندها لها مستحقات، حقها، محدش يقدر يقول ماهيش حقها، لا حقها، ولكن في هنا اختلاف في النداء. مش نادي بيناديك، لا ده بلد وجمهور بيناديك. اقف جنب اهل بلد، اكسب اهل بلد، ابدأ، ربنا يكرم الجميع. الامور المالية والحاجات دي كلها دي موقوفة بامر اداري، امر وزاري، فما فيش حد ليه دخل فيها. المفروض الجميع من اللعيبة، من الجمهور، من البلد، الوقوف جنب اسم نادي دسوق اللي هو خير على الناس كلها. اكتر حاجه مفرحاني ان كانت ديت رغبه جمهور دسوق، وطبعا انا ما اقدرش اتاخر عن جمهور دسوق واتاخر عن نادي دسوق، لان ده بيتي في الاول وفي الاخر، وهو صاحب الفضل عليا بعد ربنا سبحانه وتعالى. ما اقدرش اتاخر عن رغبه الجمهور ورغبه النادي، خاصه ان بقود الفرقه السنه دي واحد من محبوبين البلد، الكابتن زيدان، ودي كانت رغبه للجميع. واعتقد ان احنا كلنا لازم نبقى موقفين السنه دي في ظل الظروف الصعبه ديت مع النادي ومع البلد، وان شاء الله نكون قد المسؤوليه ونقدر نحقق باذن الله حلم ولو بسيط خالص لجمهور دسوق باذن الله. احنا كابناء النادي اللي النادي عمل اسامينا، ولازم نقف مع النادي ونشوف حلول للنادي وللفرقه، واحنا في انتظار ان تيجي لجنه او المجلس القديم يرجع عشان خاطر الامور تمشي كويسه وتمشي في مناصاتها. فلازم وكان واجب علينا احنا كرياضيين وكلاعيبه قدامى وكمدربين قدامى ان احنا نقف ونساند الفرقه. وجودنا كلنا النهارده ان شاء الله نقف جنب الفريق، واجبوا علينا، وده دورنا ان احنا نقف جنب النادي لحد ما النادي يقف على رجليه، يرجع نادي دسوق كان باسمه وسمعته ولاعيبته. وصل النهارده اعتبره نجاح زي ما حضرتك شايف، فالحمد لله المرحله ديت هي بدايه الطريق، وان شاء الله نادي دسوق متواجد رغم كل الصعوبات ورغم المعوقات ورغم اي حاجه، المشاكل كلها تتحل ان شاء الله. وبالنسبه لمستحقات اللاعبين، اول حاجه هنحاربوا عليها عند تعيين لجنه تدير النادي، علشان الناس ديت فعلا اتظلمت ولها مستحقات، وان شاء الله اللي جاي افضل ان شاء الله. احنا لبينا النداء حبا للنادي وحبا للكيان. النادي ده ليه فضل علينا كلنا، ولولاه ما سمعنا حد سمع بينا ولا حد عرفنا. فالنادي ليه حقوق في ايه في رقبتنا، فاحنا جينا علشان نقف مع بعض ونحط ايدينا في ايدين بعض ونحل المشكله دي. والحمد لله كابتن نبيل وكابتن سمير وكابتن علاء والناس كلها قعدنا وخدنا قرار لا رجعة فيه عشان نوصل لحل للي احنا فيه. احنا بقالنا كام سنه بنلعب، لا عارفين نصعد ولا عارفين حتى نستثمر لاعب ولا ناشئ، ولا عارفين يبقى لنا شكل، ولا عارفين حتى نجذب راجل اعمال يخش معانا في المنظومه دي، لان كل رجال الاعمال بيتجهوا حاليا الى الاستثمار في الكوره. دسوق الكبيره دي برجالتها بجمهورها بلاعبتها القديمه والجديده، الناس المسؤوله دي ما بتدورش ليه على دسوق؟ المديريه يجي يعبرنا ويحط لنا لجنه تشغل الناس اللي هي في النادي ديت، اللي احنا مش عارفين نجمعوا اللعيبه، لان كل اللعيبه لها مستحقات، وطبعا كل اللعيبه دي بيوتها مفتوحه وعايزه مصاريف. يعني السيد مدير المديريه يعني يتكرم وينزل لنا لجنه او تيجي تحضر لجنه تدير النادي ده، عشان كل حاجه واقفه في النادي دلوقتي. واحنا من غير الفريق ده ما فيش اي رياضه في السوق،
والرياضه في دسوق مبنيه على كره القدم، يعني اللعبه الشعبيه الاولى، واحنا بنحافظوا عليها من زمان خالص، وعايزين تواجدنا. احنا كانت دسوق ديت لها كيان ولها اسم، ومن ايام فرق كتير، يعني فرق لغايه النهارده بتلعب دوري ممتاز. النهارده كانت دسوق دي بتلعب معاها، ودسوق دي كان بيعمل لها 1000 حساب. احنا عايزين نرجعوا مجد دسوق تاني، وعايزين نسندوا الفريق تاني، وعايزين نبقى فيه نشاط تاني. اي نادي كان يخاف من الدسوق، من اسم الدسوق. حتى كفر الشيخ بالسكر كانت بتخاف من الدسوق، دمنهور كانت بتخاف من الدسوق، السواحل كانت بتخاف من الدسوق. النهارده بقينا احنا ضحيه، ونادي السوق ما يستاهلش ان يستنى في الموقف ده. بالجسد سيدي سالم طلعت ونزلت. نادي السوق الرياضي اللي هو قدوه النادي. ليه كده؟ ليه كده نادي السوق الرياضي بالحضاره دي؟ ليه؟ عشان ايه؟ ما يستاهلش كده. نادي السوق قدوه النوادي ولمعه النوادي بفضل ربنا سبحانه وتعالى وعبد الرحمن به البرجوني. بنجمع اللعيبه، وفي استجابه كويسه من لعيبه، وفي روح شايفها في السوق كويسه، وهنقدر ان شاء الله نجمع الناس ونبدا. ربنا اكرم وموجودين، عندنا خطتنا وعندنا برنامجنا وعندنا خطه للوقت الزمني اللي احنا فيه، وقت زمني قصير جدا لاي فرقه. المجموعه كلها بادئه من شهور، المجموعه كلها في فتره منافسات. دلوقتي احنا لسه بنقول يا هادي، بس احنا لنا حلولنا ان شاء الله، وعلى مقدره ان شاء الله نعدي باسم دسوق ان شاء الله في التوقيت الصعب ده. وادم متحملنا المسؤوليه، فان شاء الله احنا قدها، وبنوعد جماهير دسوق ان شاء الله بعون الله هيلاقوا حاجه كويسه قدر المستطاع في ظل الظروف الصعبه. ان شاء الله متفائلين، ان شاء الله عندنا امل، ان شاء الله عندنا المقدره. محتاجين الدعم، محتاجين الكلمه الطيبه. الكلمه الطيبه صدقه، الكلمه الطيبه كمان مره صدقه. الكلمه بتبني، وفي كلمه تهدم. يا ريت يبقى في كلمه تبني بلدك، تبني ناديك،